السلام عليكم خالة. خلخلوك خلخل ان شاء الله، شو بدك؟ بس لو سمحتي الطابة تبعي وصلت لعنكم بالغلط، جيبي لي اياها. اسمعوا لا فسوة، والله العظيم اذا برجع بشوفها لي الطابة هون مو بس رح نفس لك اياها، رح نفس لك طي. صباح الخير. انت القلع لبرا ولا؟ فوتي انقلعي. بها اليسا اسمها ملكة الانجاز، ملكة الانخراس، الانحساس، ملكة الإحساس. إيش بك انتي الثانية؟ إيش أول مرة بتاكلي كف من ولاء؟ لا مو أول مرة، بس مو قدام عماد. ليه؟ شو بو عماد؟ عماد بيعرف إني independent stronger woman. هزت لي كياني قدامه، هزت لي شخصيتي، خلتني امرأة مستضعفة، امرأة متعفنة، امرأة متعنفة، خلتني أحس كأني بقايا امرأة، وكأنني امرأة من رماد. لك امرأة من رماد؟ لك هذا اسم مسلسل لزميلتي سوزان نجم الدين. إذا ما بخليه يتندم على الساعة اللي فكرت تمد إيدك فيها علي، ما بكون اسمي سميرة المستوحشة المستكلمة الحيوانة. خليني اشوفها لهالكلبة، والله والله لا اكسر لها ايدها وحبل اياها. خليني اشوفها لهالكلبة الوافي. اهلين اهلين بحبيبتي ولاء، اهلين بالغالية بنت الغالي. والله نورت الغرفة، والله العظيم انه هلا كنا بسيرتك انا وميادة. لك اهلا وسهلا، يلا يا مية هلا، رجعت لصدري الراح. اي ولاء خلاص، مو على اساس هلا اذا شفتيها بدك تكسري لها ايدها وتحمليها اياها؟ انا هيك قلت؟ اتقي الله، اتقي الله، الله لا يوفقك شو كذابة. انا قلت لا سمح الله، يعني لا سمح الله اذا ولاء بعيد الف شر عليها انكسرت ايدها، قلت بحملها فوق راسي لحتى تقوم بالسلامة ان شاء الله يا رب بتقبري قلبي. انا ما هيك قلت. يلا ولا سميرة انقلعي لبرا، بدي احكي مع ميادة كلمتين. ايه ولو تقبريني، البيت بيتك، الغرفة غرفتك، تكرم عيونك ان شاء الله. الو الو، مين؟ كيفك خالة؟ اهلين. انا مصطفى رفيقه لعماد. يلا عماد، انا سميرة. اهلين حبيبتي. حبيبتي. الو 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 الو. عماد اسمع شو بدي اقول لك وبتنفذ بالحرف الواحد. هي ولاء اذا ما خلصنا منها رح توقف بقصة حبنا وتدمر لنا مستقبلنا، فلازم تسمع كتير منيح وتنفذ صح. لازم تكون زلمة، مو تكون خرقة وتمسح فيك الأراضي مثل ما عملت فيك الصباح. أول شي رح تعمله إنك رح تجي لعنا بالليل، بعدين رح تفوت من البرندة ورح يسعد مساكي، مكلل بالورد الجوري والياسمين الدمشقي. بدك تقتلني؟ لك انت اخرك تموتني من الضحك. هاي سميرة هي اللي قالت لي اقتلك، لانك حاولتي تعملي معها شروع بالقتل، واصلا انت ساكنة معهم غصبا عنهم، وبتضلي تاكلي الجبنة كلها يلي بالبراد. وسميرة بتحبوا بعض؟ لا يعني أنا ما بحبها لسميرة، أنا بحب غادة يلي قاعدة بأول مقعد، بس سميرة هي اللي دبقت فيني وهي اللي خلتني غصب عني إني أحبها. ما ماتت؟ ليش بدها تموت؟ قصدي ما نامت؟ ما نمتي لهلا فايقة ولا؟ هلا فقت. صح النوم. ما في شي، بس عم بيقولوا انه في عصابة هي نازلة جديد، عم بيفوتوا من البرندات وعم يقتلوا الناس المسترجلة. لمحتوا شي ولا حسيتوا شي بالليل؟ حركة غريبة هيك شي قصة؟ شي مثل شو؟ يعني ما لمحتوا حدا من أعضاء هي العصابة طوله 110 واسمه عماد؟ يلا يلا حاج لعند هالصبح، روحي. ايه ولا أنا جايني دور بمسلسل، بس مشان الله ما بعرف كيف بدي أقنع ماما إني مثل فيه. شو الدور؟ هلا أنا ما كتير فهمت، بس هن كاتبين إنه فتاة ليل، يمكن قصدهم مشاهدي بالليل وأنا ما فيني أطلع بالليل. يا غبية، بنت الليل هي اللي بتنام الصبح وبتفيق بالليل، يعني مثلك ما في داعي تمثلي. خلينا نجي يصور روتينك اليومي بيمشي الحال. يا حما إذا صحيح. حسبي الله بغبائكم. شو هذا الصوت؟ هدول الجيران عم يصلحوا البلاليع. شو إنن قليلين ذوق. قومي ولا قومي جيبي لي كاسة مي. عماد هالواطي الخسيس ما عرف يقتلها لهالمجنونة. أنا بفرجيه والله، بس شوفه لحتى شلشع فيه القلاطي شرشعه. بدك مي؟ ايه تكرم عيونك، أحلى كاسة مي إن شاء الله. سم العافية. مرحبا خالي. مين؟ أنا مصطفى. عماد موجود؟ مشان الله يا ابني، عماد مخطوف ما عم نلاقيه. المخطوف قصدك؟ ايه هذا هو، اطلقي عناؤه يلا بسرعة. عن مين عم تحكي؟ شوفي هي المجرمة خطفت لي عماد. طالع لك يا المخروط بشرط انه يوصلوا الفيديو ل50,000 like ويشتركوا بالقناة. ما دخلني. حاج غباء بقى، شو بدها بعماد لتخطفه؟ عن جد خطفتي لعماد؟ ساعدوني. مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ شو اخباركن؟ اليوم كان الفيديو كتير حلو وممتع، انا بعرف كتير منيح لانه عماد انخطف، فعماد رح ننتقم منها لولاء. ولاء رح فرجيكم شو رح ساوي فيها. ما بيكون اسمي سميرة اذا ما بقتلها قتلة بخليها تفرق الكلب. وطبعا بعد ما اكلت كف منها لولاء هلا هي راحت. بدي اقول لكم شغله لازم تعملوها كتير منيح ولازم تتبعوها بكل فيديو نحن بننزله، انه تشتركوا بالقناه، الزر الاحمر يلي تحت كبسوه، وحطوا هذا الجرس كمان مشان يوصلكم دغري كل جديد نحن بننزله، لانه الفيديو اللي جاي رح يكون كتير خطير. وحسابنا على انستغرام لو سمحتوا لو سمحتوا لو سمحتوا تفوتوا تعملوا follow على حسابنا على انستغرام، لانه هنيك في شغلات كتير لذيذه. طبعا يعني مختلفين نحن، مشاكلنا بتختلف بين يوتيوب وانستغرام، بس الانستغرام كتير مهم. بتلاقوا الرابط تبع انستغرام بال bio، هذا حسابنا تبع انستغرام. ها ها ليكو ليكو.